السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما نبدأ بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم فيديو جديد وغادي نشارك معكم حاجة زوينة، نتمنى يعجبكم وتستافدوا معايا. وما تنسوش ديروا لايك واشتركوا عندي في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. المقادير عندي هنا كاس سنيده، جوج بيضات، واحد رايبي وواحد دانون فاني، نصف كاس زيت نباتيه، وثلاثة الخمارات وزن 7 غرام، وفاني وحده اللي كنت نديرها مع البيض. هنا البيض والسكر، الكاس سكر سنيده وسكر فاني طربتهم مزيان، وعاد نزيد عليهم المقادير الاخرى. والزيت دائما كنزيدوه شوية بشوية باش ما داك البيض ما كيهوش. ودائما ما تفوتنيش الفرصة باش نشكر مجموعة الصدق والتعاون برئاسة اتوميكس بلاكساسيون بلوك، وشكر كبير للمشرفات، وشكرا لأي عضوة في المجموعة الأتوميكسية الصادقة. واللي بغات تنضم للمجموعة الأتوميكسية مرحبا وألف مرحبا. الرقم كيكون مثبت في أول تعليق في الفيديو، أو لا تمشي للقناة ديال الرئيس أتوميكس غولاكساسيون بلوك، أكيد الرئيس غادي يثبت التعليق ديالها والبنات غادي يدخلوا عندها. انا راه اول مجموعة كندخل لها هي مجموعة اتوميكس، ولقيت فيها الصدق والتعامل. اعتذر على صوتي حيت مريضه، صوتي كيف الدعدع كيف خلاتها الاخت خديجة. غنحتاج زلافه كبيرة ديال الدقيق وثلاثة الخمارات كنضيفهم مع الدقيق. هنا زدت جوج معلقات دقيق من الزلافه الاخرى، ولكن حيت انا زلافه صغيرة كملت بهذوك جوج معلقات من الزلافه الاخرى. زلافه كبيرة كنحتاج في هاد المادلين. هنا في التزيين درت اللوز effilé وحداين درت فيهم شوكولاته. madeleines ها هما وجدوا، ولكن جاو شي شوية نازلين حيت الفران كان طفالي عليهم وانا ما ديتهاش فيه، وانا جالسة اللي هي في الهضرة. وفي الاخير لقيت الفران طافي، من مشيت شعلت جاو بحال هذا هو الشكل ديالهم، صافي ما زادوش طلعوا، ولكن جاو زوينين ومفشفشين واخا ما طلعوش بزاف. وحتى لهنا كنقول لكم مع السلامة، فيديو قادم ان شاء الله.